يا شنو السالفة خاطر الكعبة؟ السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم، أحلى تحية خص نص لعيون الكائنات الحية. أبا مشكلة دكتور فود وشروق. خلونا نبلش. عطنا like يا اخي، عطونا like يا اخي، عطنا like. دكتور فود وشروق مين ما يعرفهم، خصوصا بعد مشكلتهم الأخيرة. اللي ما يعرف دكتور فود وشروق مين، راح أخبركم. دكتور فود TikToker، طبعا اسمه جورج للمعلومة، عنده كذا مليون على التيك توك، وشروق نفس الشيء. كانوا كل واحد لحاله، وفجأة ما بعرف كيف هيك تزوج. بعرسنا اثنيناتنا رح نطعميكم فاصوليا ورز. تعال. الصراحة أنا ما كنت أعرفهم منيح قبل، بس انشهروا وتوسعوا بشهرتهم بعد ما تزوجوا. صاروا يعملوا محتوى متنوع، مثلا دكتور فود أنا جوعانة. الله على الكرة الأرضية. اكفر كفر هسه يقول ليش تكفر؟ ما غديتني لهلا. يلا على الكرة الأرضية. المهم الله رزقهم بولد عمره تقريبا 3 شهور، وعملوا vlog الولادة على اليوتيوب كمان، وكمان سووا بسكويت الشوكولاتة واسمه زوجي جوعان. Oh my God, wow. المهم المشكلة صارت بالبث، خلونا نحضرها. بدي شروطه، بدي اروح على دبي لحالي، اجتماعاتي مع الشباب بال coffee shops والمطاعم لحالي، انت بتقعدي بالبيت مع الولد. انا هيك، انا هيك. فوق ما بده الزلمة راحتك. ليه؟ انا اللي عندي 10 مليون، مو انت على فكرة. طيب طبعا رايحة بكل مكان، رايحة انا ب100 زلمة، انا رايحة بكل اجتماع له علاقة بالشغل، انا رايحة، هذا شغلي وهي ال products تبعوني. والله ليش؟ والله كاتريكس بدبي، عرفت لها يومين دبي. يا جماعة ركزوا لي على هذا الاسم كاتريكسا، تذكروه. اللي بيقعدني بالبيت وهو بيروح لوحده وبيقابل نسوان عادي وبيقعد معهم عادي. يا جماعة خلوا النية صافية. انتوا بنات بس بتخدموا وبتعملوا مساج لجوزكم، انتوا هيك؟ نصوري انت دايما بتقول لي هيك، مش انت بدك تقعدني بالبيت لما عندك اجتماعات؟ يلا guys bonne nuit. هون شروق سكرت البث ومشيت، الناس راحت لتنام، خلص انتهى الموضوع. ابنك في الاوتيل، خلص please. شو بتحب تحكي لهم 2000 شخص؟ ايش صار؟ ابنك فوق لحاله، شو بتحب؟ ابو كاتريكسا. طلعت تجري ورا الدكتور فود بالشارع، ماسكته كلام. اي اي لا بنتك، بنتك سكرانه وخير بالدنيا. يلا يلا احكي مع سكرانه، شو عرفكم؟ مين؟ ابنك فوق بالاوتيل، ابنك لوحده. تاركين ابنهم بالاوتيل، والله شيء صعب يا جماعة، فعلا الله لا يحط انسان بهذا الموقف. ابنك لوحده، قول لهم، قول لهم هيدا دكتور فود اللي ببيعكم products معفنين. يلا enjoy. فضحته للرجال. ترك ابنه في الاوتيل لوحده، مشي مرته حافية، مشلح انا على الطريق والله. يلا قول لهم يا دكتور فود شو you're having fun ها؟ هذا اللي سكر ال live من النوم حبيبي. دكتور فود ساكت وما حكى شيء. طبعا نسيت اشوفكم هذا الفيديو. أنجلينا جولي، شاكيرا، الليدي ديانا وكتار غيرهم تعرضوا للخيانة. كيف حتكون ردة فعلك إذا خانك جورج؟ جورج ما بيخوني. أبو كاتريكسا ما السيارة. إيه؟ إذا هو سؤال افتراضي. شوف خليني جاوب، خلينا ناخذ جواب شروق. okay، أول شيء أنا بقول لك إياها، جورج مش من النوعية اللي بتخون. كمان بالسيارة. جورج إذا إجا قال لي أنت قصرتي بواحد اثنين ثلاثة ديري بالك وزبطي كذا كذا، هو من هاي النوعية. How? Hold on, bro. How? هاي على ال live كل شيء، كل شيء، كل شيء حينحكى هلا، كل شيء. يلا يلا على الاوتيل، اختصر. طب لا يا جماعة الله يهدي النفوس. بعدها طلعت شروق تعتذر بفيديو. اثنين بيصير بينهم مشاكل، بعتذر من جمهوري، بعتذر من زوجي على الفيديوهات اللي نزلت قبل كم يوم، انا كنت متضايقة كثير. تمام. ايه منيح، بس لازم مشاكلكم ما بتطلعوها على ال social media، ولو بده يطلعها بده يتحمل. عمرنا ما اذينا بني ادم، وعمره ما نزل منتج لإلنا سيء. الإنسان مو بنسبة، مو بلبسه، لا ولا بجماله، الإنسان بعلق بعلق بعلقة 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 شنو بعلقة شنو بعلقة. المهم لهون نكون وصلنا لنهاية الفيديو. وجه تحية لدكتور فود وشروق، والله يهدي النفوس، ونشوفكم بفيديو جديد، ومع السلامة. I feel you creeping, I can see it from my shadow.